حلو، هذا أنت يا سوريش؟ مو سوريش، أنا ماهيش. ولا ما عاد ميزتي يا حلوة؟ ما لازم تنسيني. يلا رقصي معي. من لما شفتك عرفت إنك أنت بنت مو واعية ومو مناسبة أبداً لإلي لحتى أتزوجك. ما بسمح لك أبداً، وانتبه كتير منيح على حكيك وإلا رح خليك تندم. أنت لسه ما بتعرفني. يلا روح من هون فوراً. بعدي راني، أنا بعرف أتصرف معه. لا شكراً، روح لعند بريتي، خليك جنبها. ماشي، أنا بعرف كيف أتعامل معه. اتركيني. أنا بنت متحررة كتير مزبوط، وبعمل كل يلي بحبه وبحكي كل شي بيطلع على بالي إنه أحكيه، بس ما حدا بيقدر يقرب مني. أنت شو مفكر؟ مفكر إنه فيك تضحك علي أو فيك تلعب بمشاعري؟ قلت لك اتركي. إيه لا، هالشي مستحيل يصير، فهمت ولا فهمك بطريقتي؟ تعال هون. قوية راني. ما بصير، ما بصير هيك. احكي لك شي كلمة شباب، اهدوا شوي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.